أهلا بيكم في نودي وأسماء، وأنا أسماء. هعمل معاكم فطار بالجبنة خفيفة وهشة وبسيطة، بتبقى حلوة قوي في الفطار مع كوباية الشاي، بتبقى هايلة الحقيقة، بتبقى سهلة وبسيطة جدا، وممكن نديها لأولادنا في المدرسة. بتبقى سهلة وبسيطة في الأكل، وتنفع في الرحلات في الشغل، بجد عملية جدا. مقاديرنا هتكون 500 جرام من الدقيق، 50 مللي من الزيت، و200 مللي من المية الدافية، معلقة ونص كبيرة من السكر، ومعلقة صغيرة من الملح، ومعانا بياض بيضة، والصفار هندهن بيه الوش، وباكو من الخميرة الفورية. هنضيف المية وتكون دافية، والخميرة والسكر، وندوب السكر. هنغطي الخليط ونسيبه 10 دقايق. ده شكله بعد ال10 دقايق. هتتكون معانا طبقة رغوية سميكة على الوش. هنضيف بياض البيضة والزيت، ونضيف الدقيق شوية شوية وعليه الملح. هنعجنها كويس. ده شكلها النهائي بعد العجن. هنغطيها ونسيبها تخمر وحجمها يتضاعف. ده شكلها. هنخرج كمية الهواء وهنقسمها لجزئين، وبعدها نفردها بشكل مستطيل. بعدها بقى بنضيف الحشوة في النص بالطول. هنحشيها جبنة فيتا ورشة من حبة البركة. بعدها بنتني الأجناب على بعض. هنقطعها بقى بالعرض اللي يناسبنا في الحجم ده أو أصغر، وممكن نسيبها على شكلها ده أو نلفها رول زي ما هعمل كده. الجزء التاني من العجينة هنفرده بنفس الطريقة. وهنقطعها بالعرض، بس مش هنلفها رول، هسيبها على شكلها ده. هندهن الوش بصفار بيضة وعليه معلقتين من اللبن. وهنضيف رشة من السمسم على الوش. هنسويها في الفرن على درجة حرارة 180. هنسخنها قبلها بربع ساعة. هيستوي لمدة 10 دقايق، وبعدها بنفتح الفرن من فوق تاخد لون. ده شكلها بعد السوا. بتبقى خفيفة وهشة، وبتليق زي ما قلت في البداية في الفطار، أو ناخدها الشغل أو المدرسة أو الرحلات. كده وصفتنا خلصت، بس إن شاء الله وصفتنا اللي جاية مش هتخلص. استنونا في وصفة جديدة مع نودي وأسماء، وبالهنا.